هل صليت اليوم عليه؟ الفائز حقا من صلى، والخاسر من عنه تخلى. مت يا مبغض أحمد غلا، قد صلينا اليوم عليه. هنعمل الطماطم ديت النهارده صلصة. هنفتحها كده وبعدين تاخد غلوتين على البوتاجاز وننزلها ونقشرها كده تتقشر، وبعدين نغلطها على الخلاط ونسبكها تاني على البوتاجاز تصفى وتبقى جاهزة للطبيخ على طول. هنسبكها المجموعة دي كلها في انتظار فرح ان شاء الله، وربنا يقرب البعيد وتمم فرحتنا على خير ويفرح يا رب الجميع، حبايبنا وجيراننا واهل بيتنا يا رب، ويدوم الفرح على الناس كلها يا رب. امي فتحتهم بالطريقه دي وغسلتهم غسله كويسه كديت، وهنحطهم بردك في حله. حطينا نحن عليهم البنجر، حته البنجر والبطاطسايه، هنسيبهم شويه يغلوا مع بعض كديت شويه ويبردوا، وهنخلطهم في الخلاط ونصفوهم وهوريهم لكم. خلاص الطماطم سويناها زي ما انتم شايفين اهي، والبطاطسايه استوت اهي البطاطسايه استوت ودول باردة. وهي جبت الكبة هاي هخلط وهصفي، جبت حلة هاي ومصفى هصفي فيها هنا، هوريهولكم هعمل ازاي. هاخده وهوريهولكم برضه عشان صوت الكبة. اهو ضربتهم في الكبة زي ما انتم شايفين هفضل اصفي فيهم هقلب فيهم بالطريقة ده. شايفين القشر بجزاع ما نزلش القشر القشر بتاع الطماطم والبذر كله بصوا من تحت ناعم ازاي في الحلة. هكمل بقيتهم بالشكل ديتا وهرجع لكم تاني. انا خلطهم كلهم في الكبة زي ما انتم شايفينهم ونعموا وصفيتهم بقوا حلوين، شايفين ناعمين ازاي، والطماطم حمرا عشان البنجر اللي حطيته برده. بس انا هحط لها معلقة سكر وهسيبهم يتسبكوا كديتي على النار تسبيكة حلوة كديتي، ناخدلهم كام غلوة ونشوفوا هنعبوهم ازاي ولا نخزنهم ازاي. شايفينها هاي الطماطم اتسبكت وبقت كويسة هاي وحلوة، وشايفينها هديكم انتو حمرا هاي فهي امي هتعبيها هتخزنها يعني في البستلات دي بتاعت الجبن هاي تاي، وهي عشان عايزاها كميات كبيرة زي كده. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.